بونجور عليكم ميزامي، بونجور عليكم متابعي قناه الاستاذ اسامه في ماده الفيزياء. معكم جماعه بروف اسامه. جماعه على بالكم باللي الشعار تاعي نهضر شويه ونفهموا بزاف، بلا ما نساو جماعه الانستغرام اللي هو استاذ اسامه تريز. صاحبي هذوك هما اللي يجيوك في الباك نهار تقعد فوق الطابله يجيك السوجي تاع الباك تقول صح والله غير هادو هما. تفاهمنا جماعه؟ اليوم اش راح نديروا المعادلات التفاضليه وحلولها باش ما تخلطلكش. انا مازلنا مع الارسي، معناها مازلنا مع الداره كهربائيه بها مكثفه ومازلنا مع الشحنه. بصح نفرحك صاحبي هذا هو اخر فيديو راني شوف عطيتك. شفت لي فيديو تاع الارسي تاع الشحن، عطيتك واش راح يجي في الباك. هذاك هو، ما تزيد لا ما تزيد ما تنقص. فهمنا جماعه؟ بون حنا واش راح نديرو؟ تقول لي استاذ درنا معادلات تفاضليه. ايه صاحبي درناهم، راح نديرو الحلول تاعها. شوف صاحبي الحلول هادو ما راحش، هذا الفيديو ما راحش يكون طويل. علاه؟ لانه عطيتك الحلول اللي راح تحفظهم. انا نقول ما قلتش انا اللي راح تفهمهم، قلت صاحبي اللي راح تحفظهم. يعني جماعه كاين واحد عنده قوه تاع الحفظ اكثر من الفهم، يستغلها. ما تحشمش بين صحابك يقول لك ها هذا حافظ الفيزياء انا فاهمها، واحد ما يدبر عليك صاحبي. عطاك ربي سبحانه قوه الحفظ احفظ. فهمنا؟ بون هادو صاحبي عندك 4 معادلات تفاضليه. يا اخي درنا وحده تاع الكيو، وحده تاع الاي، وحده تاع الاي ال، وحده تاع الاي سي. تاع الكيو هاي يجمع الحل تاعها. راني قلت لك المعادله التفاضليه تاع الكيو هاو الحل تاعها، المعادله التفاضليه تاع الاي هاو الحل تاعها، المعادله تاع اي ال تفاضليه هاو الحل تاعها، والمعادله التفاضليه تاع الاي سي هاو الحل تاعها. بالنسبه لجماعه الطو تقدر تعوضها بار سي، لانه الطو يساوي ار سي، وبلا ما نكثروا في الهضره ودرناهم ديجا سابقا وشرحناهم مليح. شوف صاحبي هادو الحلول تاع المعادلات التفاضليه لازم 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 تحفظهم، لازم. فهمنا جماعه؟ هذه الحاجه الاولى. والحاجه الزوجه زميلي العزيز تقول لي استاذ ان المعادله التفاضليه قلت لك فراحين يطيحوا في الباك. بصح الحلول تاعها كيف راح يسقسيني؟ راح نديروا زوج باك وزوج نخليهم في التمارين. شوف صاحبي في الباك يقول لك هاي خلي الحل تاعها، هذه معادله تفاضليه هذا هو الحل تاعها. في الباك يقول لك اثبت لي باللي الحل هذا تاع المعادله التفاضليه. يعني قادر يقول لك ماشي قادر يا اخي، يقول لك في الباك باللي اثبت. وهذا السؤال يا جماعه ما تقول ماشي شغل سؤال اختياري، يعني قادر يطيح في سوجي ما كانش. هذا صاحبي لازم يطيح، لانه على بالهم اصلا اللي يدير السوجي على بالهم قاعد تغلط. هادو جماعه معمرين فيها اخطاء، هو شغل ما يعرفوش الطريقه كيفاه. تبعني مليح. شوف صاحبي واش راح يقول لك في الباك، يعطيك يقول لك المعادله التفاضليه كي تلقاها تخلص يقول لك هاو الحل تاعها. يقول لك اثبت لي باللي هذه يو ار تي يساوي اف في سي ناقص تي على طو هو الحل تاع دي يو ار على دي تي زائد يو ار على طو يساوي صفر. اثبت لي هذه باللي راها الحل تاع هذه. اثبت لي هذه يا اخي قلنا المعادله التفاضليه هاو الحل تاعها. اثبت لي باللي هاو الحل تاعها. كيف نعطيك انا تحفظ بلا ما تثبت لي؟ زيد صاحبي يقول لك اثبت لي باللي هذه هي الحل تاع هذه، ولا اثبت لي باللي الحل هذه تاع هذه. فهمنا؟ يعني يا جماعه حنا راح نديروا زوج في الدرس وزوج التمارين باش ما يجيناش طويل الفيديو. هيا نخيروا نديروا هذه ونديروا هذه. ها يا جماعه نديروا هذه اللي فيها واحد ناقص اسيت ناقص تاع على طول اللي خافوا بزاف منها تلاميذ، ونديروا تاع اسيت ناقص تاع على طول. هيا يا جماعه بون جماعه في البكالوريا كيف تجي انا المعادله التفاضليه مثال تاع اي هي دي على دي تي زائد اي على طو يساوي الصفر. هذه سبق ودرناها يا اخي يا جماعه دربنا عليها. واش يقول لي؟ اثبت ان اي لتي يساوي اي زيرو في اسيت ناقص تي على طو. هذاك هذه هي الحل تاعها. يا اخي رجعوا برك للبدايه تاع الفيديو، قلت لكم الحلول تاع المعادله التفاضليه لازم تحفظهم. قال لي اثبت ان هذه هي حل المعادله التفاضليه، هي سيفري هي حل. يا اخي حفظناها بصح رايحين تبتوها. انا واش قلت لك صاحبي؟ انا عطيتك قاعده من ذهب، بصح قبل ما نشرح لك هذه القاعده اللي عطيتك لازم نفهمك فيها، وهي سهله بالبزاف. شوف صاحبي انت كون ذكي، هيا مع بعضنا. هيا صاحبي اقرا لي انت هذه، اقراها لي. تقول لي استاذ هذه اي صحيح، نستعرف بك هذه يا اخي اي يا جماعه صحيح. وهذه وشي تقول لي استاذ هذه معادله تفاضليه. نعت لي اي في المعادله التفاضليه، راني نقول لك نعت لي يعني وري لي وراهي اي في المعادله التفاضليه. تقول لي استاذ ها هي هذه اي هاي اي، اذا اي هنا واي هنا. هذه مليحه مليحه. نقول لك صاحبي قرا لي هذه. تقول لي استاذ هذه تبعني مليحه، هذه صاحبي هذه دي اي على دي تي صحيح. نقول لك نعتها لي هنا في الحل. تقول لي استاذ حنا في الحل ما عندنا والو، في الحل عندي اي هاي في المعادله التفاضليه دي اي على دي تي ما كانش خلاص في الحل صحيح. مادام ما كانش خلاص في الحل اذا رايحين نشتقوا نبحثوا عليها كما نقولوا هنا. كيفاه نبحثوا عليها؟ بون انا صاحبي عندي اي يا اخي هكا
وانا نحوس على دي اي على دي تي. اذا واش راح ندير؟ هذه نروح ندير لها اشتقاق، هذا ما كان، هذه نروح ندير لها اشتقاق. كي ندير لها اشتقاق غتولي دي اي على دي تي، تفهمنا؟ كي ندير لها اشتقاق راح تولي لي دي اي على دي تي. معليش تقول لي استاذ صح اي ها هي دي اي على دي تي نحوسوا عليها، اذا باش نحوسوا عليها ولا باش نلقاوها نروحوا نشتقوا اي. كي نشتق اي هي دي اي على دي تي هكا. تقول لي استاذ معليش من بعد صحيح. شوف صاحبي انا عندي اي هاي اي خي، ها هي اي ها هي، انا عندي اي وعندي دي اي على دي تي بعد ما اشتقينا هذه صحيح. انت عندك اي وعندك دي اي على دي تي. اي كي هذه عوضها هنا وهذه عوضها هنا. واش قلت لك؟ لاثبات حل المعادله في خطوتين بركه، ما كاين حتى حاجه. الحاجه الاولى نشتق حل المعادله التفاضليه، لان المعادله التفاضليه ديما عندك هنا اي ار راح تسحق دي اي ار، دونك لازم تشتق ديما الحل. هذه الحاجه الاولى. والحاجه الزوجه نعوض في المعادله التفاضليه، ها هي اي نعوضها هنا، بعد ما نشتق هذه نعوضها هنا، هذا مكان. اي على بالي سمعت بقاو ناقصين شويه في الفهم، معليش راح نديروا لا براتيك، تبعوا معايا مليح. انا واش قلت لك؟ قلت لك لدي اي نحوس على دي اي، هاو كيف تكتب له نشتق اي لي تي بالنسبه للزمن. واش نلقى؟ انا دي اي على دي تي هاي اي راح نشتقها، راح تولي لي دي اي على دي تي يساوي اي زيرو في أسية ناقص تي على طو. جماعة قواعد الاشتقاق تاع الأسية ما حبش نضيع فيها وقتي. إلا ما راكمش فاهمين الأسية ما باش أنا بروف تاع المات ما يخرجش عليكم، نفهمك صاحبي في الاشتقاقية ما كاين حتى بروبليم، كتبوا لنا برك في لي كومونتير. بون اي زيرو كي نجي نشتق انا اي زيرو في أسية ناقص تي على طو، ها كيف تخرج لي اي زيرو على طو في أسية ناقص تي على طو. وعلاش ما درت لكم ناقص بالاحمر؟ لأنه 99% من التلاميذ يوجد للباك مع الاخر ينسى لي ناقص هذه. صاحبي الا نسيت ناقص تغيضك دير خطوات بشكل صحيح وتنسى لي الناقص. اي بيان سور كي تنسى الناقص راح تفيق بها، ما كاينين اللي ما يفيقوش. بين ومنه شوف صاحبي دي اي على دي تي يساوي ناقص اي زيرو على طو أسية ناقص تي على طو. خي لقيناها هاي صاي لقيناها. وانا عندي اي لي تي يساوي اي زيرو في أسية ناقص تي على طو. انا حاب ننظم لك برك المعطيات. واش قلت لك؟ قلت لك يا اخي عندك الاي هاي صاحبي الاي تاعك، انا الاي واش قلت لك اشتقيناها ها واش لقيناها، نروحوا نعوضوها في المعادله التفاضليه. ها من الخطوه الاولى نشتق حل المعادله التفاضليه، ها الحل تاعها اي رحنا اشتقيناه، اذا خلصنا الخطوه الاولى. الخطوه الزوجه نعوض في المعادله التفاضليه ونعوض في المعادله التفاضليه. كيف نعوض؟ سهله صاحبي. هاي المعادله التفاضليه تاع دي اي على دي تي، هاي دي اي على دي تي، اكتب لي هذه هاي دي اي على دي تي يساوي هذه، هاي نحطها هنا ناقص اي زيرو على طو في أسية ناقص تي على طو. تنسى صاحبي الناقص ندخل فيك بالدماغ ولا. الحاجه الزوجه زائد هاي اي زائد اي هاي اي هي العباره تاعها اي زيرو في أسية ناقص تي على طو. هاي اي زيرو في أسية ناقص تي على طو بيان سور على طو، هاي على طو يساوي زيرو. جماعه ناقص اي زيرو على طو في أسية ناقص تي على طو زائد اي زيرو على طو في أسية ناقص تي على طو قداه تساوي تشبه في ناقص 5 زائد 5. شوف اي زيرو هاي اي زيرو، طو هاي طو، في هاي في أسية ناقص تي على طو هاي أسية ناقص تي على طو، هادي زائد وهادي ناقص. كي شغل ناقص 5 زائد 5، كي شغل جماعة اللي مسوسين من الارقام كي شغل ناقص ا زائد ا، كي شغل ناقص اسامه زائد اسامه، ناقص حاجه زائد حاجه واش يساوي الصفر. كي تكون بيان سور متشابهه ناقص ا زائد ا يساوي الصفر، اذا هذه كامل عطاتني يساوي الصفر. كي نجي من هنا واش نلقى ثاني؟ نلقى يساوي الصفر. اجماعه كي نقول لك انا 5 يساوي 5 تقول لي صح الشيخ 5 يساوي 5. كي نقول لك 4 يساوي 4 تقول لي صح استاذ 4 يساوي 4. كي نقول لك 4 يساوي 5 تقول لي ما كاينش منها صحيح. بون اسم كائد 5 يساوي 5 و4 يساوي 4 واسلام يساوي اسلام واسامه يساوي اسامه والصفر يساوي الصفر صحيح. اذا مادام صفر هذه يساوي الصفر محققه، يعني ما جاتش هكا مثال لقينا منا 4 ومنا 5 لا يساوي، لا هذه يساوي محققه معناها. اذا إلي تي في أسية زيرو يساوي في أسية ناقص تي على طو هي حل للمعادله التفاضليه. مادام ثاني قال لك اثبت معناها سيرمون حل. هذه هي يا جماعه الخطوات تاعها. نروح نحكم هذه العباره تاعها هاي نشتقها. بيان سور اللي ما فهمش اشتقاقيه يكتب لي في كومونتير على جال واحد عبد واحد ندير فيديو نورمال ماشي خساره فيكم.
ومن بعد نعوض نروحو بعد ما اشتقينا نعوضو في المعادلة التفاضلية ونركز بين مادام هادي يساوي صفر هادي يساوي صفر، هاديك يساوي لازم هادي يساوي تفهمنا جماعة؟ برك ان شاء الله تكونوا فاهمين. هادي جماعة بالنسبة لإي أصحابي الأعزاء نجيو بالنسبة للكيو. الكيو واش عندي معادلة تفاضلية تاعها دي كيو على دي تي زائد واحد على طو في كيو يساوي على ار. هادي سبق ودرناها وكيما نقولو حنا درنا العملية باش ولا الخطوات باش تحصلنا عليها. اثبت ان كيو لي تي يساوي سي اف في اس ناقص تي على طو. حل المعادله التفاضليه. انت على بالك باللي هادي راهي حل للمعادله التفاضليه، يعني هادي راهي حل لهادي، بصح قالك في الباك اثبتها. حنا جماعه يا اخي عطيتكم قاعده من ذهب، صدقوني جماعه من ذهب خاصها برك تبري، هذا ما كان لاثبات حل المعادله التفاضليه. قلنا نشتق من بعد نعوض. ها نروحو نشتق. تقول لي استاذ كيفاه نشتق؟ عادي نعت لك انا. شوف انت عندك كيو، قرا لي هذه. تقول لي استاذ راهي كيو، هاي كيو يا جماعه، هاي صحيح. انت واش عندك هذه؟ تحوس على دي كيو على دي تي، هاي دي كيو على دي تي. والله يا جماعه ما كاينش، والله هذه لا هذه سي وهذه او، هذه دي كيو على دي تي. اذا من هذه نروح نشتق، يعني نروح نشتق الحل انا. يا جماعه انا نشتق كيو لي تي، هاي كيو لي تي اخي سي اف اس ناقص تي على طو، صح ولا لا؟ كي نجي انا نشتق دي كيو على دي تي باينه. جماعه سي او في واحد هي سي او يا اخي، سي او يا جماعه المشتق تاعو سي مثال 5 والاو 4 20 مشتق ل 20 عدد صفر عليها تروح بالزيرو. سي او في ناقص سي او اس ناقص تي على طو. ها يا جماعه سي او في واحد سي او المشتق تاعها زيرو ناقص في سي او اللي هي ناقص سي او وسي ناقص تي على طو. كي تجي صديقي العزيز تشتقها تخرج لك الناقص في الناقص يتروح، تخرج لك سي او في وسي ناقص تي على طو، وما تنساش على الطو لانه هنا كسر. المهم مع قواعد الاشتقاقيه على بالكم. اللي ما على بالو صاحبي ندير فيديو سبيسيال على الاشتقاقيه، ماشي تاع الرياضيات، الاشتقاقيه شغل كي العبارات هادو. من بعد ها يا جماعه الدي كيو على دي تي هي سي على طو في وسي ناقص تي على طو، سهله بالبزاف. نجي نعوض. ها يا صاحبي دي كيو على دي تي، هاي دي كيو على دي تي هاي العباره تاعها، هاي سي او على طو في وسي ناقص تي على طو. حاجه ما نجيبها من عندي، يعني قلت لك يا جماعه كلشي كاين فم. راه زائد، هاي زائد واحد على طو، هاي واحد على طو في كيو. الكيو هي سي او في واحد ناقص تي على اوسي ناقص تي على طو. هاي سي او في واحد ناقص اوسي تي على طو يساوي او على ار. نبدا نخدم في عقلي. سي او على طو، سي او طو يا جماعه هي عباره على ار سي، صح يا اخي؟ طو على بالنا بلي القانون تاع طو يساوي ار في سي، متقوليش ما على باليش رجع للدرس. زائد واحد على طو يا جماعه راهي ار سي. درك نقول لك علاه درناها ار سي في سي او. شوفوا جماعه هنا تغلطوا، سي او ننشرها هنايا سي او في واحد سي او، صحيح. ها يا جماعه هنا وين قاعدين تغلطوا في الباك، ناقص يا جماعه سي او في واحد سي او ناقص، هاي ناقص واحد على طو في سي او في وسي ناقص تي على طو. هاي يا جماعه كي شغل هادي انشرها في هادي ناقص هادي في هادي، فهمنا؟ هاي واحد على ار سي في سي او في وسي ناقص تي على طو يساوي ار على ار. نكون ذكي. شوف صاحبي انا سي او على طو ما عندي ما ندير بها، واش غندير بها؟ اذا نرجع ار سي. كي نشوف السي هنا رجع طو ار سي، علاه؟ باش نروح نختزل، صحيح. نجيو هنا كي نجي نختزل تبقى لي او على ار وسي ناقص تي على طو. هاي هنا زائد واحد على ار سي في سي او، الضرب نروح نختزل تولي لي واحد على ار في او، معناه او على ار ناقص، هاي ناقص واحد على ار سي في سي او. تروح صاحبي تختزل سي مع سي تبقى لي او على ار وسي ناقص تي على طو يساوي او على ار. دوك ركز صاحبي ما تكونش كيما نقولوا حنا هكاك مزروب ولا، ركز لي صاحبي مع هادي وهادي. او على ار وسي ناقص تي على طو ناقص او على ار وسي ناقص تي على طو، كي شغل 5 ناقص 5 قداه يساوي صفر. اذا هادي تروح لي كومبلي مع هادي، فهمنا؟ يساوي او على ار. اذا بقات لي او على ار يساوي او على ار. نروح نختزل ولا نحي الار مع الار، واش يبقى لي؟ تبقى لي او يساوي او. يخي جماعه اسامه اسلام او مادام او يساوي او يخي او هي نفسها او. لو كان خرج لي مثال او يساوي ار راح نقول ماشي حل المعادله التفاضليه. اذا مادام او يساوي او فهي حل المعادله التفاضليه. اصلا لو كان تكتب لي انت في المارك او يساوي
ار جماعه ما كاينش منها، حنا نكتبوا او لا يساوي ار، بصح حنا خرجنا هنا في النتيجه او مادام او بيناتهم يساوي. تفهمنا جماعه؟ لانه امبوسيبل يا جماعه تكتب لي او لا يساوي او، ما كاينش منها. اسامه لا يساوي اسامه، ما كاينش منها. اذا صاحبي او يساوي او، نعم اذا فهي حل للمعادله التفاضليه. صحابي الاعزاز هكا نجاوب في البكالوريا، راني يا جماعه بسطت لكم بافضل طريقه. الزوج اللي بقاو نفس الطريقه، نروح نكتب هكا ندير نشتق ونبدا نخدم. يا جماعه هكا تنظموا الافكار. نتوما واش خصكم يا جماعه ما تعرفوش كيف في البكالوريا تنظموا، هذه الحاجه الاولى. والحاجه الزوجه بعد راح ندير فيديو كيف نجاوب في الباك وما هي الاخطاء تاعكم، نمثل لكم كيف تقعدوا في الطابله. يا جماعه نتوما ديجا تدخل خايف، كي تدخل خايف صاحبي يعني 80% من المعلومات يروحوا لك. تفهمنا؟ اذا جماعه هادو هما الخطوات، ما تبدل ما والو، عاودها 1000 مره، عاود 5 مرات 6 مرات وحدك 7، من بعد زيد عاود طبق على هادو. انا جماعه هادو كنديرهم في التمارين وما نخليو لي باك. جماعه راح نحلوا لي باك من 2021 حتى ل 2015، ممنوع تحلي تحت 2015، راني قلت لك ممنوع. انا على بالي صاحبي. من بعد راح نفتح لكم موقع الكتروني فيها جماعه تمارين الوحدات كامل. صدقوني جماعه باللي اللي حل هذاك الموقع تاع الالكتروني اللي انكريا فيه يعني سجل فيه ويحل التمارين اللي درتهم، والتمارين تاعي نمشي نروح صاحبي انا بكالوريا مع البيشانه تاع المغرب ونجي نركب لها. قلت لك صاحبي رانا في الجزائر، رانا هنا نقعدوا في الجزائر، ايبان صاحبي ندير لك انا تمارين نقيسهم على البكالوريا، نقيسهم بالمليمتر على البكالوريا. صدقني صاحبي نتحداك ما تلقاش تمارين كيما هو. عطيوني برك الوقت، يعني نهار نطول في اليوتيوب ولا نطول ما نلوحش فيديوهات في اليوتيوب، اعرف باللي راني ندير جماعه قنبله 2022 بكالوريا فيزياء. جماعه ما تنسوش بارطاجيونا الفيديو الى ابعد الاماكن بالنسبه جماعه الناس الجنوب اللي راهم يعانيو بالبزاف. صاحبي عطيونا ارائكم تحت في لي كومونتير. ميم صاحبي اللي حاب يشكرني ولا بعث لي ميساج على الانستغرام، ميم كي تحتاج صاحبي حاجه ولا سؤال ولا تمرين حلو صاحبي بعث لي في الانستغرام. انا كي يكون عندي الوقت صاحبي راني نجاوبك في الانستغرام، لانه في لي كومونتير دي فوا ما يكونش عندي الوقت، دي فوا ما نشوفش كاع مع لي كومونتير. تفهمنا جماعه؟ ما تنسونيش جماعه ابوني في الانستغرام. والملخصات صاحبي بلا ما نوصيك بلا ما نوصيك لانه انا نخاف نهار تقعد فوق الطابله تلقى الملخصات تاعي والندم بيان سور ما ينفعش. جو فوز ام ميرسي.